المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. يقول الله لنبيه صلى الله عليه وسلم: قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. ويقول سبحانه على لسان يوسف: يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. وكما أنه سبحانه الواحد هو القهار الذي قهر كل من سواه بالموت، ذل به رقاب الجبابرة والأكاسرة والقياصرة، بل هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. يقول ربي عز وجل: فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام، يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. ويقول سبحانه: يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء، لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. والملك في ذلك اليوم يوم القيامة، وفي هذا اليوم وفي كل يوم من أيام الدنيا لله الواحد القهار. وإنما اختص ذكر القيامة يوم القيامة والله أعلم في الآية لأن في ذلك اليوم المهيب يظهر الملك العظيم الحقيقي لله، فيقر به حتى المكذبون والمعاندون والكفار. أما في الدنيا فقد يملك الله من يشاء ملكا صوريا لا حقيقيا، وما بكم من نعمة فمن الله. يقول الشيخ الشنقيطي رحمه الله: الواحد القهار فيه دلالة على تفرد الله بالملك والقهر وعلى إخلاص العبادة كما لا يخفى. وصدق. دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين، وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين.